بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشوف مع بعض الحل الصحيح لمعالجة خطأ ان مفيش صوت في لعبة البي اس 2015 اثناء اللعب، ولا صوت جمهور ولا صوت معلق ولا صوت موسيقى ولا اي صوت خالص في اللعبة. الحل الصحيح بكل بساطة ان احنا هنتأكد اول حاجة من تعريف الصوت او كارت الصوت معانا على الجهاز. نضغط كليك يمين على علامة الصوت، تظهر معانا لوحة الصوت او لوحة تحكم الصوت. بنشوف نلاحظ هنا ان الصوت متعرف. تاني حاجة، في ناس كتير بتبص على السيتنج وبتشوف الصوت ويقولك الاعدادات دي تعملها كده او اعملها كده. الاتنين مش مشكلة، الاتنين بيشتغلوا، ومستوى الصوت ده مش بيأثر قوي يعني في تشغيل الصوت للعبة او لا. لكن المشكلة الرئيسية ان احنا في ملفات الدايركت اكس اللي بتشغل اللعبة. مش اي ملفات دايركت اكس بننزلها من على النت بتشتغل، لكن في ملفات بتكون نازلة مع اللعبة نفسها، ودي بنلاقيها داخل الفولدر ده كومن ريدست. بندخل على دايركت اكس جون 2010، بنلاقي ملفات الدايركت اكس، بندور على ملف دي اكس سيت اب وبنضغط عليه دبل كليك، وبنسطب ملفات الدايركت اكس. بياخد حوالي دقيقة، من دقيقة لدقيقتين بالكتير خالص بتتسطب الملفات وبيشتغل الصوت بدون اي مشكلة. حاجة اضافية لو عايزين تسطبوها، فولدر الفي سي ريدست بنسطب حسب نسخة الويندوز عندكم 64 بت او 32 بت، بتسطب الملف المطلوب. وبكده ان شاء الله مشكلة الصوت تشتغل معاكم على اللعبة بدون اي مشكلة. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.